انا عارف ان انت واحد من الناس اللي بتحب تزنق نفسك في الفطار اخر ساعتين وتفتكر انت ما عملتش اي حاجه، فانا النهارده جايب لكم وصفه جلاش باللحمه المفرومه مش هتاخد مننا وقت. فاي طاسه عندنا على النار هنقوم منزلين معلقتين سمنه بلدي ومحمرين شويه بصل وشويه توم ونزلين عليهم بربع كيلو لحمه مفرومه هنعصجها مع رشه ملح وفلفل اسمر وكمون وكزبره وشويه شطه، وعشان نعلي التيست هنقوم نزلين معلقه قرفه ومعلقه عسل، يبقى كده اللحمه اتعصجت معانا. وعشان نعمل الرقاق بتاعنا محتاجين 3 كوبايات شوربه عليهم كوبايه لبن ومعلقتين سمنه بلدي مع رشه ملح ورشه فلفل اسمر، وهنقوم مسقسين الرقاق بتاعنا عشان يطرى معانا. واي صينيه عندنا بتخش الفرن هنقوم دهنينها سمنه بلدي وحاطين طبقات الرقاق، وما بين كل رقتين هنقوم حاطين شويه سمنه وشويه شوربه عشان يطرى معانا اكتر، وفي النص هنقوم حاطين لحمه مفرومه، وهنقوم مكملين طبقات الرقاق. واول ما الطبقات تكمل معانا هنقوم نازلين بالخليط اللي احنا عملناه مع رشه سمنه بلدي، وهنقوم سايبينها 5 دقايق بعد ما نقطعها عشان الرقاق يشرب الشوربه، وهنقوم مدخلينها الفرن تلت ساعه او ربع ساعه لحد ما تتحرمش معانا. وبس كده احنا خلصنا. واكتبوا لي تحت في الكومنتات انتوا فطاركم ايه النهارده، وهل انت واحد من الناس اللي بتحب تزنق نفسك في اخر ساعتين ولا لا. وبس كده.